بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. آخر 10 من رمضان اهو، الليالي الوترية تحروها يعني كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويا ريت نغتنم الأيام العشر الأواخر كلها. دلوقتي إن شاء الله بإذن الله صباح يوم 21. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. بلاش تبقوا بخلة، مش في الفلوس بس، في انك تكسر في المشاعر، انك تكسر خاطر حد فرحته او دخل عليه السرور فانت سرقت منه السعادة. اوعى. ازاي؟ كان في راجل متوسط الحال قرر ان هو يجيب كبش الفدا لاولاده ولزوجته، وفعلا اشتراه وبعت حد لحد بيته يوصله. فالحد ده اتلخبط وخبط على البيت اللي جنبه، وكانت سيدة فقيرة هي واولادها. فيا عيني فرحوا جدا بالخروف العيد، وفرحوا جدا لدرجه انها راحت حكت لجارتها اللي هي كانت مرات الصاحب الحقيقي لكبش العيد، خروف العيد. واما جه جوزها فاستغرب ان مفيش اي علامات فرح او سرور على ولاده وزوجته، فبيقول لها ايه، مفيش حد جاب لكم خروف عيد؟ قال لها لا، وربطت على طول الموضوع وعرفت وحكت له وعرف، ومرضيش يكسر خاطر الست الفقيره هي واولادها، ومرضيش يجلب السعاده منهم او يكسر بخاطرهم او يسرق الفرحه منهم. وراح تاني يوم بس دعا الله ان يكون يلاقي نفس الثمن، لانه هو اصلا متوسط الحال، بس استعوض ربنا في مقابل ان هو ما يكسرش خاطر وفرحه الست الفقيره. وفعلا راح اول تاجر قبله قال له انا عايز الكبش ده. قال له بكام؟ قال له انا تعرضت لحادث اليم جدا، كنت اضيع انا وكل ماشيتي، فانا استعوضت الله وقلت اول حد هيشتري مني كبش هديهوله ببلاش، وكنت انت صاحب النصيب. فسبحان الله، عوض ربنا كبير. بس اوعى تكون بخيل، بخيل ماديا ومعنويا في المشاعر، انك تكسر خاطر حد، انك تسرق الفرحه من حد. تمام. المسابقه الرمضانيه اللي فاتت ان شاء الله كانت ما اول ما كتب القلم، ما فيش حد عرفها. انا ما قلتش ما اول سوره نزلت، انا ما قلتش ما اول سوره نزلت على سيدنا محمد، انا قلت ما اول ما كتب القلم. الاجابه هي انا التواب اتوب على من تاب. الاجابه هي انا التواب اتوب على من تاب. معلش اقول لكم بقى سؤال سهل. المسابقه الرمضانيه الاسبوع ده عباره عن من هو الذي كانت تستحي منه الملائكه؟ من هو الذي كانت تستحي منه الملائكه؟ اغتنموا العشر الاواخر من رمضان، يعني اذكر نفسي واياكم. تمام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بما اننا في اواخر العشر، بما اننا في العشر، معلش ما نمتش بما اننا في العشر الاواخر من رمضان، فهنعمل اكل سريع كده، من ضمنهم الاكلتين اللي كانوا فاضلين من اللحمه الموزه اكله، واتنين باستا مكرونه. هنشوفهم دلوقتي، سهلين جدا، هنشوفهم دلوقتي بكل مقاديرهم بكل حاجه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وباذن الله ان شاء الله هنعمل لكم اكلات بسيطه ان شاء الله، ربنا يعني ايه يسهل كده. اكلات بسيطه تساعدكم، بس مش عشان تقوموا تخلصوا الايام دي في تنظيف وبتاع، لا، عشان ايه؟ نقرا قران وندعي كتير، نستغلوا الفرصه. احنا محتاجين في ايام الوباء والبلاء اللي احنا فيه والنفاق والرياء والكبائر اللي ملت الدنيا. تمام. اذكر نفسي واياكم، يا لعل الله ان شاء الله باذن الله يبلغنا ليله القدر وما لا تجعلنا من الخاسرين. اللهم اعف عنا، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم امين يا رب العالمين. يلا نتابع بقى وصفاتنا ان شاء الله، يلا بينا تابعوني. بسم الله الرحمن الرحيم. سلقنا اللحمه الموزه زي ما شفنا الفيديو اللي فات، هي نفس اللحمه الموزه، بنقطع رفيع ونعمل بيها كذا حاجه. نسيبها تبرد خالص، ما نقطعهاش ابدا ابدا وهي سخنه عشان ما تفرفتش. هنقطعها رفيع بعد ما تبرد وتبقى متماسكه، عشان نعرف نقطعها شرايح رفيعه. ومعاها الجزرتين المسلوقين في الشوربه بتاعتها. هنا بقى طاسه ونحط فيها زيت سخن، ونحط فيها البصل المتقطع، وبعدين نقطع فلفل الوان وشويه شبت صغيرين. دي اللي احنا عملنا بيها مكرونه الفيديو اللي فات، خدنا منها شويه عملنا بيها مكرونه. دي بقى اللي هنعمل بيها يعني نفس الحاجه، نعمل بيها حاجتين، اظن مفيش احسن من كده. وادي اللحمه المتقطعه شرايح حطيناها عليها، وشويه ملح وفلفل اسمر وبهارات تتشوح.
يعني استفدنا بالبصل والفلفل الالوان، خدنا منهم شويه عملنا مكرونه، ودي اللحمه، وادي الجزر اللي كان مسلوق قدامنا دلوقتي قطعناه هيتشوح معاه في الاخر كده. وكمان هنحط شويه طماطم معاهم متقطعه، هما الاتنين يتشوحوا خلاص كده تبقى اكلتنا خلصت اهي. يتشوحوا مع بعض في اخر حاجه كده، وخلاص كده طبقنا ان شاء الله جاهز. وشويه خضره كده رشه بسيطه بس. خلاص هنيجي بقى لاكلتنا التانية. زيت سخن على النار ونحط فيه البصل المتقطع وفصين توم متقطعين كده، وبعدين ورق ريحان وقرنين فلفل حامي اللي يحب هنحطهم عليهم. ودي طماطم احنا مقطعينها مكعبات كده، يعني اي حاجة مش ملهاش مقاس معين، يعني طماطم كده وقطعناها مربعات مكعبات اللي تحبوه، وحطوها وسيبوها بقى كده، وملح وفلفل اسود وكمون، وسيبوها ايه تتسبك. دي بقى خدناها منها شوية من لما اتسبكت، حطينا عليها موتزاريلا كتير زي ما انتم شايفين وكريمة لباني، وبعدين ضفنا عليها المكرونة اللي تم سلقها وتصفيتها، وهناخدها نحطها في الفرن شوية، هناخدها نحطها في الفرن شوية وخلاص كده يبقى ده طبقنا التاني. ده طبقنا التالت بس للأسف معلش أنا اللي غلطانة، يعني الكاميرا كانت مقفولة صيام نهار رمضان بقى، معلش أنا آسفة. دي عبارة عن صلصة، خدنا برضو شوية من الصلصة وحطينا عليها شبت، وحطينا عليها سردين، علبة سردين فتحناها وحطيناها عليها، معلش أنا آسفة. ده اللي لحقته من الفيديو. وده زبيب كنا نقعينه في ميه، هناخده بعد ما غليت شويه مع السردين والشبت، هنحطه هنضيفه على الصلصه، وبعدين نضيف لها المكرونه بالسردين بس. خلاص اهي مكرونه بالسردين طعمه جدا جدا ولذيذه، والزبيب بالسردين والزبيب. ودي مائدتنا اللي الحمد لله عملناها على جزئين او فيديوهين، اخيرا خلصناها الحمد لله. كانت عبارة عن لحم بجرجير وزيت الزيتون والليمون، اللحم بفلفل الالوان، اللحم بالصلصة الروزة، مكرونة بالفلفل الالوان والموتزاريلا، مكرونة بعين الجمل، ومكرونة بالسردين والزبيب، ومكرونه بالموتزاريلا والكريمه اللباني. ان شاء الله يا رب تكون اكلاتنا عجبتكم، اشوفكم ان شاء الله باذن الله في فيديوهات تانية جديده. باي باي.